باش يجيك سلو معلك وبنين غادي نعطيك الطريقة اللي كيجي بها بنين كما كتشوفوا معايا، معلك رائع في المذاق. الطريقة المعتمدة عندي اللي كنصاوبوا بها دائما وكيجي لذيذ بزاف ومعلك كما كتشوفوا معايا. عندي هنا واحد القصريه اللي غادي ندير فيها دقيق محمر ومغربل. غادي نزيد هنايا الزنجلان اللي حتى هو محمر ومطحون مزيان بحال املو، الكاوكاو حتى هو محمر ومطحون، واللوز بقشورو حتى هو محمر ومطحون. غادي نزيد هنايا النافع وحبه حلاوة، وكنزيد القرفه، كنزيد الكوزه حتى هي، والينجبار حتى هو مطحون محمر ومطحون. كنزيد الزنجلان اللي حتى هو محمر ومهرمش نصف الكمية. غادي نخلط كلشي مع السكر glacé كما قلت لكم، والمسكه الحرة اللي دقيتها، وشوية ديال المليحه. غادي نخلط كلشي مزيان وكنزيد عليهم اللوز والكاوكاو اللي محمرين ومهرمشين، والزنجلان نصف اللي خليته هكذاك بلا تهرميش. من بعد غادي نخدم كلشي بهذا الشكل كما كتشوفوا معايا، ومن بعد غادي نزيد شوية ديال الزبدة اللي مذوبه حتى كيمشي منها كامل داك الماء، كتولي noisette بهذاك الشكل، يعني حتى داك الحليب ما كيبقاش فيها. من بعد غادي نحاول نخدمها مزيان، ضروري تعجنوها حتى كترجع بهذا الشكل. وبالنسبة للوز والكاوكاو كما شفتوا معايا انا هرمشتهم هنايا شوية باينين، كيعجبوني بهذا الشكل. بالنسبة للناس اللي كيبغيوهم شوية مطحونين كتر تقدروا تهرمشوهم كتر. وهنايا كنقدموه راه كيجي رائع ومعلك، كيجي بنين، ضروري تجربوه بهذه الطريقة. بالنسبة للمقادير غادي نخليه لكم اسفل الفيديو. بالصحة والراحة، ما تنساوش like la vidéo.